ايش عندنا بيها؟ عندنا كلمات هنا لازم نركز عليها. rule قواعد، والقواعد هي laws قوانين. اذا قواعد قوانين، rule my rule قواعدي قوانين. زين، وايضا عندنا information معلومات، information معلومات. زين، واذا معلومات استاذ، information معلومات يعني investigate تحقيق، information تحقيق. الشغلة الحلوة بهاي اذا ملاحظيها انه هنا عندي INV INF، يعني بنعرفها من ال N وال N. okay، وراها عندنا arrest، العفو، prison سجن، prison سجن. الطلاب اللي متابعين فيلم Prison Break، فيلم اسمه Prison Break، دقيقة وين رحتي؟ خلنا نطلع لهم Prison Break، معناها الهروب من السجن، فهذا أكيد كلهم يعرفونه من كلمة prison. Prison Break، ف Prison Break الهروب من السجن. إذا عندنا prison معناها سجن، prison سجن. من يقول سجن إذا هو arrest اعتقال، arrest prison arrest. خلصت؟ لا. رأى، من هو الذي يرى؟ اللي هو ال witness. saw رأى، witness اللي هو شاهد. وعندنا steal يسرق، من هو الذي يسرق؟ يسرق ال pickpocket. طيب عيدنا من هاي pickpocket steal. احنا عندنا pocket جيب و pickpocket نشال، اذا ملاحظين pocket pocket نشال، نشال مال جيوب، pocket pocket. خوش، نعيدها: rule laws، information investigate، prison arrest، saw witness، pocket pocket. هاي شلون تجينا؟ تجينا على شكل اسقاطات، يعني ما راح تجيكم املاء. تمام شبابنا؟